جعل الله سبحانه وتعالى حركة الماء في البحر سبب لنقاء الماء، لأن الماء إذا كان راكدا فسد، فجعل الموج يضرب في هذا البحر ولا يتوقف حتى يبقى ماء طهورا مباركا. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يا رسول الله، إنا لنركب البحر وليس معنا من الماء إلا قليل،